هاد البنت كانت سميتها كلير، كان عزيز عليها القهوة وكانت خدامه كوافوره في واحد الصالون. حنا غادي تجي واحد الزبونه ديالها عندها وكانت سعيدة بزاف، قالت لها عرفيني عليك، قالت لها سميتي ساره. طلبت منها كلير، قالت لها شنو تشربي، قالت لها شي كاس ديال القهوة. مشات تجيب لها داك الكاس ديال القهوة وبدات كدوي معاها وقالت لها شنو ال domaine ديالك فاش كتخدمي، قالت لها انا صحفية وكنمشي لبلاصه لبلاصه وما قالت لها دابا انا كنحس بالسعادة وبغيتك تصبغ ليا شعري. في واحد اللحظة شدت لها شعرها وبغات تصبغو ليها، هو يطيح الكاس من يديها وهي تخاف. وكلير ما تخلعتش مرة، هزت واحد الخاميه ومشات دارتها في الباب بحال ما كاين والو، هزت واحد الموس ومشات ليلة وغادي تقطع ليها شعرها، كبت عليها واحد ال produit مشات بحالها للدار. وكانت ساكنة غير بوحديتها في الدار وكان عندها واحد الكلب مربي في الدار، كانت كتمشي لعندو وكتلعب معاه. وغادي تهبط لواحد المخبأ السري اللي كان عندها في الدار، هبطت فيه وغادي تجبد داك الشعر اللي قطعته لديك الزبونه اللي سميتها ساره، وبقات كديرو في راسها وكتشوفها واش جا معاها ولا لا. ملي شافتو جا معاها بقات كتضحك وما سكتتش بالضحك، حيتاش كانت زوينة بزاف وزينها رجع لعندها وبقات كتضحك. ونهار الثاني عيطت لها واحد الزبونه ديالها، صيفطت ليها message قالت لها اليوم عندي العرس وبغيتك تصوبي ليا شعري، ورفضات ما بغاش تعاود ليها شعرها حيتاش هي قتلات ديك البنت تما. وقررت باش تمشي لواحد المقهى باش تشرب واحد القهوة باش تهدم بها راسها. بقات واقفة وهي تشوف واحد النقطة ديال الدم في رجليها وبقات كتحيد ديك الدم بصباطها وما بغاش يحيد ليها مرة. وهنا جاو الدور ديالها باش تاخد القهوة، وديك السربايه شافتها مدهشره قالت لها تفضلي مالكي مخلوعه، عطاتها ديك القهوة مشات بحالها. اما هاد الزبونه مازال كتصيفط لها الميساجات كتقول لها انا راه باغية نجي لعندك، قالت لها انا سديت المحل ديالي، وهي كتفكر باش ديها لشي محل واحد اخر باش ما يهرب لها شي ال client، وقالت لها تلاقاني في واحد المحل واحد اخر. وكلير كتفكر في ديك البنت كيف دارت قتلتها. وهنا كنشوفو الزميلة اللي دارت غادي تجي لعندها، مشات عند المديرة ديالها وبقات كدوي لها لا كلير، قالت لها غادي نمشي عند واحد الكوافوره واعرة بزاف، قالت لها فين كاينه، قالت لها كاينه في واحد البلاصة ولكن ما بغاش تخليني نمشي لعندها لديك الحانوت، قالت لي اجي لحانوت واحد اخر، وانا غادي تصيفط ليها message باش غادي تمشي لعندها. وفي الصباح كلير مشات تجيب القهوة ديالها وتلقاو في ديك الصالون، وجات لعندها وسلمت عليها وعجبها الحال بزاف، وغادي تجلس على الكرسي وقالت لها كيف غادي ندير لك، قالت لها صبار بلاتي تشوفي القفطان ديالي اللي غادي نلبس، وبدات كتوريها ديك التصاور ديال القفطان، قالت لها راه جا معك بزاف وجيتي زوينة، قالت لها كنشكرك، قالت لها وقول لي دابا شنو غادي ندير لك، قالت لها دير ليا كيف العرايس، وبدات كتعاود لها وعجبها الحال وجات زوينة. ملي سالات شكراتها وخلصتها وبداو كيدويو، قالت لها راك بالليل معروضة لعندي، قالت لها المهم انا مع ديك 8 ملي غادي نسالي غادي نجي، ومشات بحالها. وفي الليل غادي تخلط عليها وتفاجئت وكانت مجدله واحد البيتزا وبداو جماعين، قالت لها انا غدا عندي العرس ودابا غادي نلبس القفطان وانتي شوفي كيف غادي يجيني، وخلاتها بوحديتها تما وبقات كتشوف واحد المراية كتأمل. في واحد اللحظة غادي تعيط ليها قالت لها جي شوفي القفطان واش جا معاي وصوريني، وغادي تدخل لعندها وساعدتها وبدات كتضرب لها واحد التصويرات باش تصيفط من العائلة ديالها وتشوف هي كيف جات. وهي كلير عزيز عليها تسول الناس على الحياة ديالهم شني كيديروا فيها، قالت لها انا ماما ماتت ليه وما وبابا ملي كان عندي 17 سنة وانا عايشه غير مع واحد الناس كانوا جيراننا، وانايا من تما وانا عايشه معاهم حتى اليوم شفت واحد الشخص عجبني وعجبته وبغينا نتزوجوا مع بعضياتنا باش نكمل حياتي. وكلير بقات في هذيك الزبونه ديالها وبقات كتبكي، غادي تركب في الطوموبيل ديالها وبدات غادية وهي كتبكي، بقات فيها بزاف وقراش باش تمشي تجيب شي قهوة باش تكلمي بها راسها. ملي مشات غادي تلقى القهوة قريبه تسود وهي تدوق عليهم وهي تحلها، حلت لها الباب ودخلتها. ملي دخلت غادي تجبد واحد دواء وغادي تكبو ليها في القهوة باش غادي تنعسها. صوبت ديك القهوة وجابتها لها وعطات ليها وخلصاتها وبقات غادية. وملي خرجت جلست في واحد البلاصة وبقات مراقباها باش غادي تسخاف ولا لا، وبدات حاضياها. في واحد اللحظة غادي تبان ليها سخفت، طاحت في الارض. غادي تمشي كتجري، هزت واحد الموس مشات ليها وضربتها لراسها وبدات كتقتلها في صدرها حتى قتلتها مرة. ملي قتلتها غادي تمشي لواحد المخبأ السري اللي كانت كتمشي ليلو، وغادي ترمي تما واحد الساروت باش ما غادي يشوفوا حتى شي واحد. وغادي تخرج من داك المخبأ وغادي تدق واحد المسامار باش ما يدخل حتى شي واحد لتما. واحد الزبون غادي يصيفط ليها message باش غادي تعاود له. ملي مشى بداو كيدويو وغادي يتعرف عليها. ملي تعرفوا بجوج قال ليها انا راه معروض واحد العرس. قال لها ديال من؟ قاتلو واحد البنت. حتى هي صدقات ديك الزبونه ديالها، قالت لها حتى انا غادي نمشي، وغادي تحول وغادي تمشي. ومشاو للعرس ديال اوليفيا وبدا النشاط، ناشطين مع بعضياتهم وجابوا الشراب وبداو سهرانين. ومشاو جلسوا اوليفيا في واحد البلاصة وبداو جماعين. اوليفيا كانت سكرانه وما عرفت شنو كتقول ليها. وملي بقاو جماعين كلير تقلقت واوليفيا ما دات ما جابت في الهضرة اللي كتقول. مشاو لواحد البلاصة وداو جماعين كيهضروا المديرة ديالها وهي كتصنت عليهم. ملي سمعاتهم كيهضروا فيها ما عجبهاش الحال وتقلقت، خرجت للطوموبيل وبدات جالسة غير بوحديتها. وبقات حاضيه اوليفيا حتى تخرج باش غادي تقتلها. اوليفيا ركبت في السيارة ومشات للدار وهي تبعاتها وبقات طالعه ليلها. في واحد اللحظة أوليفيا غادي ضربها الفياق وغادي تنوض. ملي سمعتها ناضت مشات لواحد الطواليط وقتلتها الريحة، ولكن هي اللي اختارت تمشي لتم. وخرجت بواحد الكشيفة وناضت كتهرب. وفي الصباح قررت باش غادي تصيفط ليها message باش تجي لعندها دير لها اي طريقة. اوليفيا ما ردتش عليها، وفي نهار تاني صيفطت ليها message وغادي تقول ليها انا راه مشغولة دابا وما عندي كيف ندير نهضر معاك، وما هضرتش معاها مرة. واحد اللحظة بقات جالسة وحست بالملل وبغات تطلب في التليفون واش ردت عليها، mais ما لقاتش ال message ديالها. غادي ترمي التليفون وبقات كتغوت. وفي الصباح غادي تمشي لواحد البلاصة وبقات مراقباها وهي كتجري. هما يتلاقاو. قالت ليها كلير مالكي مبقيتيش كتجاوبيني واخا كنعرض عليك مبقيتيش كتجي. قالت لها انا غير بغيت نفهم علاش نتيا كتعرضي عليا بزاف ديال المرات. قلت لك لا حتى نكون محتاجه عاد عرضي عليا ولا نجي لعندك، انتي قويتي عليا وهذا الشيء ديالك طلع ليا في الراس. قالت لا لا لا، بغات تهرب ليها من السؤال. قالت لها حيت غير انت عزيزه عليا وعرضتي عليا العرس، هادشي علاش كنعرض عليك. قالت لها المهم اللي محتاجك انا غادي نجي لعندك، اما بلا ما تقيلي تعرضي ليا حيتاش انا تزوجت وما عنديش الوقت باش غادي نجي لعندك. قالت لها المهم دابا غادي نمشي بحالي ونهار السبت نتلاقاو. مشات للدار وبدات جالسة غير بوحديتها وهي مفتونه، وغادي تصيفط ليها message وما ردتش عليها مرة. في واحد اللحظة تعصبت بزاف ملي ما ردتش عليها وجاها الملل. غادي تصوني عليها وغادي يجاوبها راجلها. جاوبها وقال ليها على من كتسولي؟ قالت له كنسول على اوليفيا. قالت له هي راه ما كايناش خرجت تجري. وملي سالاو من المكالمة هي مشات لبيتها ديال اوليفيا وغادي تهز واحد القفطان ديالها وبقات كتلبسو وراجلها ما كانش تم. في واحد اللحظة غادي تسمع اوليفيا ما جا وغادي تنوض كتهرب. اوليفيا جات وما جبرت حتى شي حد تما، وهي مشات كتهرب وركبت في السيارة ديالها وبقات غادية. وصلت لدارها ومشات لداك المخبأ ديالها وغادي تلبس داك الشعر ديال ديك البنت اللي كانت قتلتها. وفي الصباح غادي تمشي بغات تشرب شي قهوة في ديك القهوة اللي كانت كتمشي ليلها. في واحد اللحظة غادي يبان ليها تصويرتها بالليل، شادوها الكاميرا ديال الشارع. في واحد اللحظة عيطت لها اوليفيا وغادي تمشي لعندها، واستقبلاتها واحد البنت كانت تما، وهي تلقى اوليفيا وغادي تعنقها حيتاش توحشاتها بزاف وبداو كيتعانقوا. قالت لها اليوم بغيتك تعاودي ليا شعري مزيان، وجلست بدات كتعاود ليا شعرها. قالت لها عاودي لهاد البنية تبعك، وبدات كتعاود ليها. في واحد اللحظة بقات كتراقبها مورا رجليها كيهضروا. وهنا كلير قررت باش تقتل اوليفيا. قالت لها اجي نعاود لك شعرك، غادي تديها وغادي تقتلها وما شافوهاش، وغادي تلبس اللبس ديالها، وهنايا غادي تدخل باش غادي تسلموا ليها ديك العروسة. ملي بقات داخله وهي قتلاتها، والعريس بغى يشوف ليها وجاها، ملي عرى ليها وجهها غادي تخلع، عرفها باللي ماشي هي، وغادي يشوفها وغادي ينوض كلشي كيهرب ملي شافوا الدم في وجهها وهي ما شافش داك الدم. ولا وصلتي معايا حتى لهنا ما تنساش دير واحد like و subscribe باش يوصلك كل جديد. تهلاو.